هاي الاخيرة. اي هاي. اي. احد الايام اي جدي رضوان الله عليه هو اللي اقترح الطوبه. اي. كض هذا الشاي. رحم الله والديك. لا، هو اللي اقترحها، هو اللي سواها. بدا ما في الوادم طوبة وكرة قدم، الوادم تباوع والدنيا مختبصه، هاي اربعة شاي. اي. فالساحه مالتهم تتكون طولها من القرنه لراس البيشه للفاو. افتح عرضها من حدود ايران لحدود السعودية. احتارت الوادم شلون يلعبون. الجول عرضه 20 كيلو، الجول يروح ويركب سايبه. احتارت الوادم شلون يحكمون. طيارة. جابوا لهم هليكوبتر، شدوا لها بي كيسيات اللوشكه. فاول بي كيسي كا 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 كا. يوقف اللعب برميل TNT، يذبه بساحة الساحة. الهجوم من يهجم ياخذ يام تاعته.